اخذها على قد عقلها. يوم جديد، هذا التحدي اذا حليته ايش تريد اعطيك. ها. صدقني. كل شيء. اي، لأن متأكدة ما راح تحله. خلينا نشوف شنو هو التحدي. هاي الدائرة بوسطها نقطة، تمام؟ اريدك تسوي لي مثلها بهاي الورقة. هاي. يعني بحيث ما تحرك القلم، هي قبل دائرة وتخلي النقطة، ما تشيل القلم، هي حركة واحدة وتخلي النقطة بس بدون ما تشيل القلم من اسوي دائرة و بطنها نقطة بدون ما تشيل القلم. هي تصير؟ هي تصير. يعني اكو متأكدة؟ حيلة بالموضوع، تصير. اكو حيلة بالموضوع، الورقة تنطبق. شنو هي؟ سمي بالرحمن. يعني اكو الورقة تنطبق بالحيلة بيها، مو؟ ما ادري. ما اي، يعني اكو حيلة عرفتها، المهم الورقة تنطبق. زين انت شنو بساعة عرفتها؟ صدق كذي؟ What? يا حزرتك يا تعرفها. Bro, what are you talking about, man? والله ما عرفت الحل. شايف الفيديو؟ ولا شايف الفيديو، والله العظيم ما ادري هسه. دائرة وبسطها نقطة. تعرف الحل، تعرف الحل، شايف الفيديو. ايش تسوي انت؟ لا. حلي انت. لا، انت تصدقني. لا، حلي انت. لا، انت تحل. حلي انت. انا جايبت لك. ما اعرف. انا اعرف احل. انا ما اعرف احل. انت حلي. انت شنو جاي اخذها على قد عقلك، مو؟ يلا حلي حلي. لا، انا أنت حلي. انا احط لك طقه واحده، انت كمل بقى الطبقه، حلي حلي. يعرف يسوي روحه. يلا على. لا والله انت بغلط ايدي. لا، تعرف لها. صدقيني ما أعرف. صدقني تعرف لها. بس ليش احلي؟ مبينه مطبقه الورقه، تعرف لها. حرام حرام. يلا، لا يلا، لا. يلا. لا لا. واذا طلعت تعرف تحلها. هسه ما اعرف احلها، شلون والله هاي شلون؟ ايه. إيه، عرفت. يلا عشان فريها. ايه فريها يلا، بس انت ما عرفت oh my تحلها. God، شوف الحل ايش عرفتي بس المهم oh my God. هيك الحل، وتطلع هاي النقطة وهاي المدري شنو. وهاي مو تسوي لها فره كامله على مود شنو؟ تبقى توصلينها لهنا وتهدينها بعد الورقه هذه. إيه؟ وتسوين دائره. نرجع لكم بفيديو ثاني ان شاء الله.